Audio Jungle. إن قوة الجزائر الطاقوية تكمن هنا في هذا المحبس الذي يتحكم في طاقة أوروبا القادمة من قلب القارة الإفريقية والمتدفقة عبر أنابيب الغاز العابرة للصحراء الكبرى، والتي تواصل امتدادها تحت مياه البحر المتوسط إلى دول الاتحاد الأوروبي. يقول الرئيس عبد المجيد تبون إن إنجاز مشروع أنبوب الغاز هذا عمل إفريقي عملاق يدفع نحو تحقيق التكامل الجزائري مع دول القارة السمراء، ويحقق مزيد من الانفتاح الإفريقي على السوق الأوروبية المشتركة في وقت تسعى دول أوروبا لحل أزمة الطاقة التي تعاني منها بعد انقطاع الغاز الروسي على خلفية الحرب في أوكرانيا. ماذا عن هذا المشروع الجزائري الإفريقي العملاق الذي يعطي قبلة الحياة للقارة الأوروبية في مجال الطاقة؟ وما هي أهميته الاقتصادية والاستراتيجية للدولة الجزائرية؟ هيا بنا نكشف التفاصيل. أهلا بكم وكل التحية لحضرتكم. مع إطلالة الألفية الثالثة تصاعد الحديث عن ضرورة الشروع في تنفيذ المشروع الطاقوي العملاق الذي يمد أوروبا بالغاز الإفريقي. وفي العام 2009 للميلاد تم التوقيع بشكل رسمي بين حكومتي الجزائر ونيجيريا بمشاركة النيجر، إلا أن المشروع ظل حبيس الأدراج لظروف سياسية وأمنية وأيضا اقتصادية. وفي العام 2018 للميلاد تجددت المباحثات الثنائية بين الجزائر ونيجيريا، وتم الاتفاق على ضرورة نقل المشروع من أروقة التفاوض إلى أرض الواقع، إلا أن الانقلاب الذي شهدته النيجر حال دون ذلك. ومؤخرا اتخذت الجزائر خطوات جادة لإحياء المشروع بعد عودة الهدوء إلى النيجر، وأبدى القائمون على برنامج الاتحاد الإفريقي لتطوير البنية التحتية في القارة السمراء دعمهم الكبير لتنفيذ المشروع الذي بدأ يدخل بالفعل حيز التنفيذ. وكانت الحكومة النيجيرية قد أعلنت أنها تنجز حاليا الجزء الخاص من أنابيب الغاز المارة بأراضيها، وأنها انتهت من 70% من منشآت البنية التحتية التي تخدم المشروع. أكد ذلك وزير الطاقة النيجيري تيمبري سيلفا خلال مؤتمر صحفي في أبوجا، وأشار قائلا: إذا تمكنا من توصيل الغاز النيجيري إلى الجزائر فهذا يعني توصيله إلى أوروبا، فالجزائر تمتلك بنية تحتية وخطوط نقل جاهزة للتشغيل نحو أوروبا. وبلغة الأرقام التي لا تكذب ولا تتجمل، فإن هذا المشروع والذي يطلق عليه خط أنابيب الغاز العابر لإفريقيا تصل تكاليفه الإجمالية إلى نحو 20 مليار دولار، وهو ممتد على طول 4128 كيلو مترا، منها 1040 كيلو مترا داخل الأراضي النيجيرية من أقصى الجنوب حيث حقول الغاز إلى أقصى الشمال، ليعبر في أراضي النيجر بطول 841 كيلو مترا، ثم يخترق الحدود الجزائرية نحو حاس الرمل، ويتواصل إلى أقصى الشمال على البحر الأبيض المتوسط. ويتشارك في المشروع سونتراك الجزائرية ومؤسسة النفط الحكومية النيجيرية بنسبة 90%، ومؤسسة النيجر للبترول بنسبة 10%. ومن المزمع أن يبدأ ضخ الغاز النيجيري عقب استلام كامل المشروع في العام 2027 للميلاد بطاقة 30 مليار متر مكعب سنويا، مع الإشارة أن نيجيريا تصنف في الوقت الحاضر باعتبارها المالك الأكبر لاحتياطيات الغاز الطبيعي في القارة الإفريقية بحجم يتجاوز 200 تريليون قدم مكعب. وكان البنك الإفريقي للتنمية قد أبدى استعداده لتمويل إقامة البنية التحتية للمشروع في أراضي النيجر، ومن ثم تجاوز أهم تحدي يواجه المشروع. والسؤال الذي يطرح نفسه: ما أهمية هذا المشروع للجزائر وكذا للشركاء الأفارقة الحريصين على إنجازه؟ أولا، لأنه مشروع طاقوي مستقبلي عملاق ذو أبعاد جيوسياسية واستراتيجية من طراز رفيع، ليس فقط إقليميا ولا حتى قاريا بل وأيضا عالميا،
والدليل على ذلك الاهتمام المتصاعد بهذا المشروع في أروقة صناع السياسة وكذا في المراكز البحثية المعنية بمستقبل الاقتصاد في الدول الصناعية. وكانت كثير من المؤسسات الطاقوية الكبرى في الشرق والغرب قد أبدت رغبتها في المساهمة بالمشروع. خذ مثالا عملاق الغاز الروسي غاز بروم الذي عرض بالفعل استثمارات تتجاوز 2.5 مليار دولار، وتوتال اس اي الفرنسية وجايل الهندية وغيرها من المؤسسات الطاقوية. ثانيا، يحقق للجزائر قفزة غير مسبوقة في مجال الطاقة ويوطد مكانتها في سوق الغاز العالمي، حيث أن إنجاز هذا المشروع يجعل الجزائر المتحكم في محبس الغاز الأوروبي القادم من إفريقيا. لذلك وصفه الرئيس عبد المجيد تبون بالمشروع العملاق. وقال السيد العزيز فايد وزير المالية إنه حلم الجزائريين والدافع القوي لانطلاق اقتصاد الجزائر نحو آفاق المستقبل. وأشار الوزير الأول أيمن عبد الرحمن إلى أن بلادي متمسكة بتنفيذ المشروع والإسراع في وتيرة إنجازه، وذلك لما يحققه من عوائد كبيرة للجزائر. وتتعاظم أهمية المشروع إذا أضفنا إليه احتياطيات هائلة من الغاز الطبيعي تمتلكها الجزائر وتتجاوز 4500 مليار متر مكعب، أي ما يعادل 3% من إجمالي الاحتياط العالمي للغاز. أضف إلى ذلك أن الجزائر تأتي ثالثا بين أكبر احتياطيات الغاز الصخري في العالم، وهي حاليا تزود أوروبا بنحو 11% من احتياجاتها. جدير بالإشارة أن المملكة المغربية كانت قد أعلنت عن مشروع مماثل ومنافس للمشروع الجزائري، إلا أن المشروع الجزائري هو الأقرب للتنفيذ حسب ما أفضت إليه دراسات حديثة واتفق عليه غير واحد من كبار الخبراء المعنيين بالاقتصاد الطاقوي. وكانت صحيفة زائبجيتيكف الأسبانية قد نشرت مؤخرا تقريرا مفصلا للمفاضلة بين المشروعين، خالصة إلى أن المشروع الجزائري هو المشروع المرتقب والأكثر جدوى. ثالثا، يمنح الشركاء الأفارقة اليد الطولة للوصول إلى القارة العجوز ويضاعف من قدراتهم التصديرية في الأسواق الأوروبية، خاصة في ظل التوجه الأوروبي للبحث عن بديل يعوض إمدادات الغاز الروسي التي تراجعت بشكل كبير ومؤثر نتيجة اندلاع الحرب في أوكرانيا. ومن ثم يحقق الشركاء الأفارقة أكبر استفادة من عوائد الغاز الذي ارتفعت أسعاره بشكل كبير. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام. ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.